كي يتعلق بك الكلب ويولي يحبك بزاف، شغل يولي يسمع لك كاع واش تقول له، n'importe ordre تعطيه له ينفذو par amour، parce que الكلب يحبك. خالد بالعربي معكم، في عمري 37 سنة. والهواية هذه كنت نحبها ملي كنت صغير، كنت نربي كلاب. الكلب عطاني إحساس اللي راني حنعيش معاه، la fidélité، شغل وافي، ما ينكرش. هذه هي. وأنا كنت نحب بزاف الكلاب، وكنت متمني كي نكبر نولي عندي dresseur، نحل un centre de dressage، وكملت في الهواية هذه. أول كلب ربيته كان عندي un berger allemand، حبيته على كل حال، كنت نجوز وقتي معاه، شغل كان يدافع عليا، كنت ندور غير معاه. ومع الوقت وليت نخالط الكلاب، نشوف les différents caractères تاع الكلاب، ومن بعد بالعقل حتى وين دخلت في المجال هذا وحلينا centre de dressage. بارتيسيبيت في les événements تاع des associations كيما Canal Club BRTC، يحسن لي الحظ نكلاسي معاهم في ال dog show، ال premier deuxième troisième في les podiums، وعندي des médailles تاع les concours على كل حال، و les événements تانيك اللي نكلاسي فيهم. tellement كي يتعلق بك الكلب ويولي يحبك بزاف، شغل يولي يسمع لك كاع واش تقول له، n'importe ordre تعطيه له ينفذو par amour، parce que الكلب يحبك. Bon، انا التخصص تاعي في ال dressage هو نخدم الكلب على الشراسه، défendu، نعلمو يعض، زعما كي تقول له assis ديرها assis parce que يحبك. N'importe ordre تعطيه له يسمعو وينفذو parce que يحبك. Bon، حنا في ال dressage اللي ما يتعضش ماهوش dresseur، هكذا لازم تتعض. كاين العضات normales، كاين اللي عضات profondes تاع السبيطار، كل عضه وكيفاه. كاين اللي عضني خطره كلب تنصرعت حتى داوني للسبيطار، طحت دوخ direct. قد ما نتعض قد ما نزيد نحب الكلب. شو الحاجة الاولى باش تولي عندي dresseur approfondi في ال métier هذا، لازم تكون تعرف les différents caractères des chiens، parce que كل كلب عنده caractère، وكي تجوز على les caractères تاع الكلاب هادو تقدر سماك راك افونسيت في الهواية تاعك. حنا نخدمو في شهر، نخدمو l'obéissance plus le mordant، يعني نعلمو الكلب مع مولاه الطاعة ونعلمو له يديفوندي عليه، فهمتني؟ ونوليو ال caractère تاع الكلب. كاين كلب ما يرفدش فيه شهر، كل واحد و caractère تاعو، كاين اللي خفيف في راسو، كاين voilà. في شهر حنا نديرو les bases، parce que le dressage ماشي خطره في شهر ولا حياته كاع الكلب هو يتدريسا. كاين الناس ربي يهديهم على كل حال، يرجعوا الكلب agressif، هو يكون ال caractère تاعو bien équilibré يرجعوه agressif، وباش يلحق الكلب يعض الناس c'est la faute ماشي تاع الكلب، تاع مولاه هو اللي رجعوه هكذاك. واش حبيت نقول لك، ال chien bien dressé qui est équilibré، تسمى كي يكون sociable، ما يدنا للدراري، ما يدنا القطوطه، ما يدنا وين لازم يطاكي، وين يكون كاين danger باش يونغاجي.